حب وعلم. داكوغ، ولكن غادي نبعدو دابا شوية من الفن، غادي نمشيو لمسقط الرأس ديالك، مدينة أحفير. مدينة أحفير. مدينة أحفير، أشنو كتعني لك هاد الكلمة؟ شنو كتعني لك هاد البقعة من الأرض في العالم؟ يعني مدينة أحفير هي يعني مدينتي اللي أنا تخلقت فيها وتربيت فيها، فيها عائلتي، فيها صحابي، فيها شخصيتي، يعني اصلا هذا الخجل وهاد شخصيتي يعني استمديتها من مدينه احفير. وكنرجع لها يعني في ما كنمشي كنرجع للاصل، وكنرجع انا كنقول ديما احفير بحال الهند، داك الهند اللي كيجبد بحال هكا فيما مشيت كتجبدني. ويشرفني ان نكون بهذه المدينه، غير هذه المدينه يعني هي مدينه جميله بزاف وناسها مضيافين بزاف.